السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنوا تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. كما شفتوا معايا la vidéo اللي خرجت به البارح انايا وقلت لكم بلا راه la chaîne ديالي مشات ليا، فهذا مشكل من اليوتيوب وقع، حيت ملي جيت نشوف لقيت بزاف ديال القنوات اللي وقع لهم نفس المشكل، تخربقوا وبلوكاو ليا la chaîne. Mais الحمد لله والشكر لله. كنت خايفة على ماما بزاف بزاف، كنت خايفة عليها لا تسيق الخبار ويبقى فيها الحال وتضر في خاطرها. ومن هذا المنبر كنشكر كاع الناس اللي تبعوني la chaîne جديده، وكنشكركم بزاف بزاف. كنشكركم على les commentaires، على المساندة ديالكم، كنشكركم على الاتصالات ديالكم اللي اتصلتوا بيا. بزاف ديال المكالمات جاوني البارح، بزاف ديال الناس اتصلوا بيا كيقولوا لي: منى، ما يبقاش فيك الحال، تمشي قناة وتجي قناه، حنا معاك، حنا مساندينك، حنا ما غاديش نخليوك. فكنشكركم بزاف بزاف. المهم كاع الناس اللي كانوا مابونين معايا وعاودوا تابوناو معايا، الناس اللي تبعوني ب les appels، شكرا لكم من القلب، من القلب شكرا. الصراحة ما عرفتش اشنو غنقول لكم، زعما الصراحة راكم فوق راسي. علاش؟ حيت راكم مقدريني كما كان انا كنقدركم، وكنحط لكم les vidéos، كنقول لكم اي حاجة كبيره، صغيره، جديده، قديمه، اي حاجة وقعت لي انا معاكم حتى الموت. انا حبيتكم في الله سبحانه وتعالى، كنبغيكم، كنبغي نبارطاجي معكم حياتي، كنبغي يعني كما قالت لي ماما، قالت لي ماما: بنتي، هاد la chaîne انت درتيها، قلت لك ديريها باش تلفي، باش تعرفي مع الناس. انا انتيا كاينه غير بوحدك، يعني انا اللي كاينه من ماما وبا، يعني انا اللي عندها من غير خواتاتي اللي هما خواتاتي اصليين، اللي كنقول واخا كنقول راه خواتاتي من با ولكن راه خواتاتي، يعني ما كنحسش انني كاين واحد الفرق بيني وبينهم. Mais ماما كتقول لي، كنقول زعما كل ما انك تعرفتي على الناس، كل ما انك يعني تزادوا عندك ناس، كل ما انك استقبلتي ناس جداد، يعني غتكون عندك واحد الحياة كبيرة وغتكون عندك واحد des activités كديريهم. هادشي اللي بغيت لك بنتي. Mais شوفي بنتي، تفوت غير الراس وتجي فين ما بغات. قالت لي: الحمد لله والشكر لله، مني يعني ربي راه كيوقع، يعني الافات كتوقع وكيوقعوا بزاف ديال les problèmes. يعني الله يحفظ، الله يحفظ، لا قدر الله وكانت شي حاجة اللي هي كبيرة جات في الدراري ولا في شي واحد، فين غنوليو؟ ما غير القناة ربي يعوضها لك بنتي، وكما درتي هذيك القناة انت اللي درتيها وانت اللي طلعتيها، حتى دابا غديري قناة جديدة وانت اللي غادي تبنيها وانت اللي غادي تطلعيها بيدك، وهذا الشيء اللي كاين. فماما كوراجاتني والحمد لله، الحمد لله تقبلنا الوضع، وهذا الشيء كيوقع، يعني ماشي شي حاجه. قالت لي ماما: انت ما غاديش تعيشي منها. كما قلت لكم راه هذوك الفلوس اللي انا شديت من اليوتيوب راه ماشي كنت واقفة عليهم، يعني باغاهم، ولكن اللي بقات فيا هي القناة اللي ربيتها وهي صغيرة وبديت كنكبر فيها انا وياكم ب les vidéos ديالي، بالضحك، بالمثابره، بالعمل، بكل شيء، يعني كنبارطاجي معكم، وهذيك la chaîne هي كتكبر وانا كنفرح بها. هادشي اللي بقى فيا بزاف بزاف. Mais الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل، مشات هذيك la chaîne، فغادي نبداو la chaîne ديالي الجديدة اللي غادي نخلي لكم في ال description، وغادي نخليها لكم، دخلوا ليها، وغنخليها لكم في اول commentaire. غادي تكليكيو في اول commentaire وغادي تلقاو la chaîne. اللي بغى مازال يستمر معايا مرحبا به في la chaîne الثانية ديالي اللي هي منى ستار 2، منى ستار 2، بحال هذيك la chaîne اللي مشات وبحال هذه. غادي نبقى معكم à jour في les vidéos، غنبقى معكم نحط لكم les vidéos ديال الختانه ديال ولد اختي، تفوجوا معنا الناس حبابي وعائلتي وهلي، خديجة نشاط، عايشه كركاش، دار عمي اللي كاينين في فرنسا، ولد عمي، العائله، الحباب، المهم كلكم كلكم كلكم، بلا ما نقول حتى شي نقول الاسامي بكل واحد بسميتو باش تبقاو كلكم حبابي وهلي وكلكم عائلتي، وخليكم معايا. غادي نخلي لكم la chaîne ديالي في الاول commentaire، غادي تلقاوها، غتكليكيو فيها غتديكم la chaîne الثانية اللي قلت لكم منى ستار 2، وهذا الشيء اللي كاين. المهم انا راني بخير الحمد لله، بالمسانده ديالكم، بالوقفه ديالكم، بالاتصالات ديالكم اللي غالية غالية وعزيزه عليا بزاف بزاف، راكم على راسي وعينيا. كلشي كيقول لي: منى، ما يبقاش فيك الحال، منى حنا معاك، منى حنا واقفين جنبك، منى ما تخافيش، غادي ان شاء الله تطلعي la chaîne الثانية ديالك وغادي نبقاو معاك بحال الاولى بحال الثانيه. وكنشكر من هذا المنبر اختي هند اللي كتقول يا منى اختي، هذيك la chaîne بديتيها من ال zéro وهاد la chaîne غادي تبدايها من ال zéro وحنا معاك، بقاي مثابره وقفي وكوني قوية وان شاء الله يكون خير يا ربي يا ربي. كنشكرك هند حبيبه ديالي وكنموت عليك، راكي في القلب، راكي في القلب مربعه وباركه، وراه حتى واحد ما غادي ياخذ لك بلاصتك، كوني هانيه. كنموت عليك حبيبتي، وكنموت على جميع المتتبعين ديالي اللي معايا واللي باقيين غادي يدخلوا عندي واللي كانوا معايا قدام. المهم la chaîne الاولى راها تسدات، mais la chaîne الثانية غتبقى à jour خدامه. مرحبا بكم كاملين كاملين كاملين، احبكم في الله. تهلاو في روسكم والى الفيديو الجاي ان شاء الله. وهذا الفيديو راه درتو قصير غير باش نحط لكم من la chaîne وهكا تعرفوا بان راه ما كاين حتى شي حاجه. رانا بكيت، ماشي بكيت على ود الفلوس ولا على هذاك الشيء، راه c'est rien du tout par rapport. انا راه ما كنتسناش هذوك الفلوس باش غادي نعيش منهم ولا غادي ناكل منهم ولا غادي نشرب منهم، mais شي حاجة اللي حققتيها وشي حاجة اللي كتبغي تفرحي بها في لحظة وفي رمشه عين كتمشي. بطبيعة الحال غادي يبقى فيك الحال، كل واحد في بلاصتو غادي يبقى فيه الحال، ولكن الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. وهذا الشيء اللي كاين، امونه راه هي منى، غتبقى ديما active وغتبقى ديما تحط لكم les vidéos، غتبقى ديما معاكم. وتهلاو ليا في روسكم والى الفيديو الجاي ان شاء الله، وتبعوني في la chaîne الثانية منى ستار 2.